il a qu'un indice paramètres parce que les concepts comme des paramètres كنعطي point d'interrogation id égale à 5 et commercial non égale à ali etc. وكنبدا ليست في لا ليست ديال لي بارامتر دونك في البات فاريابل كنبدا ابارتيغ من الشيما اللي عندي انا في اليو ار ال من هذاك لو تكست اللي عندي في اليو ار ال كنقدر نريكوبيري انا واحد لا فالور بحال باغ اكزومبل هنا الا بغينا نعدو هاد ابديت بيرسون انت نرجعوا لاباج جي اس بي نرجعوا لاباج جي اس بي ديالنا نفترضوا بان هذا لو شومان اللي عندنا هنا او نيفو ديال لاباج جي اس بي في لا لي 34 ديال لا موديفيكاسيون شنو فيه كيدير ابل ابديت بيرسون غنحيد بوين دانتيروغاسيون باش ما نصيفطش الاي دي كوم بارامتر وغنحيد ميم ديك لا فالور اي دي ونحيد الايغال وتما ديريكتومون لا خلي هذيك حيد حد الايغال وديريكتومون تما غادي نعطيه سلاش فوالا دونك دابا هنايا فاش غادي نكليكي انا على موديفيكاسيون شنو غادي يدير يعطيني سلاش ابديت بيرسون سلاش لاي دي ديال داك لا بيرسون ديريكتومون 5 ولا 6 ولا 7 دونك هنا ما عنديش باش نريكوبيري اترافيغ لا ميثود ريكويست بارام ما نقدرش نريكوبيري علاش باسكو ريكويست بارام كتريكوبيري لي ان بارامتر باغ اكزومبل كيف ما عندنا هنايا كيف ما كان عندنا بوين دانتيروغاسيون اي دي ولا لو نون ولا اي حاجه دونك دابا هنا باش نقدر نريكوبيري انا هاد لا فالور هادي كنريكوبيريها اترافيغ واحد لا نوتاسيون ثانيه اللي هي بات فاريابل مي قبل في لا لين 51 كنبريسيزي لي كنقول له الشيمان ديالي كيفاش داير لا خليه بلاش بلوتو خلاها غير هكاك مي الداخل من بعد ابديت بيرسون غادي تعطيها سلاش اي اونتر لي زاكولاد اونتر لي زاكولاد تما بلوتو ماشي لي زاكولاد لي شنو حليتي لي زاكولاد ياك ديال فوالا هما هادو فوالا دو اونتر لي زاكولاد لي دو زاكولاد غتعطيها بغيتي variable plus ايدا تعطي بيرسون اي البلاصه ديالها هنايا انا سميت غتريكوبير لي لا ديالها وتصافت غير ياك باسكو كانت لا حتى في نافيغاتور اخر لا ميم شوز لا ميم شوز وي شنو كتبقى دير كطلع الميم ديالي كيطلع هنا لا ولكن في اليو ار ال شنو طلع سلاش بيرسون سلاش ابديت بيرسون سلاش سيف بيرسون جو غيكون عندنا شي حاجه في الكونترول فوالا البروبليم غيكون من الفورم فين إن ليان لو نون ديجا ما كانش فيها مشكل هذيك علاش باسكو ريكوبيرات الاي دي كتعطى في الفاريابل كتعطى اسميه بغيتي وريكوبيرات هذيك لا فالور دابا البروبليم فين كاين في الشومان ديال لاكسون ديال الفورم غنعطيها بريسيزي لها في لاكسون ديال الفورم عطيها سلاش قبل من سيف بيرسون عطيها سلاش لو نون ديال البروجي ديالنا ديال الكونترولور بيرسون لا لو نون ديال بيرسون لو نون ديال البروجي عاد سلاش بيرسون
دونك سبرين اكس 1 فوالا نعطي الشومان كومبلي. عطي لو شومان كومبلي فوالا. لا لا ها انت لا ماشي شومان، غتعطيه لو نون، حد لو نون ديال البروجي، غتعطي سلاش لو نون ديال البروجي سلاش بيرسون سلاش سيف بيرسون. بيرسون ما سميتيهاش بيرسون، ماشي لو نون ديال الكونترولور سلاش بيرسون، ديك لو شومان باش كنأكسيديو ليها، ديك اللي زدنا لها في الاول الفوق بي صغيره واعله. وي اونغيستري دابا وعاود تيستي. خدام بالبوست. خدام بالبوست. لا البروبليم ما كاينش هنا عادي، البروبليم غير في الشومان ديال الفورم، باسكو الا شتي معايا اليو ار ال كيغاردي لك البارتي الاولى ياك، وعاد كيزيدنا ديال الموديفيكاسيون ديال السيف. اه فوالا دابا سا مارش. دونك اشنو اللي كان خاص هنا؟ كان خاصنا دابا نماركو. هو فوالا دابا داك لو شومان ديال الفورم اللي عندنا هنايا كان كيغاردي لك ديك سلاش ابديت بيرسون سلاش الاي دي ياك، وعاد كيزيد على ديك سلاش سيف بيرسون، فهمتيني؟ دونك حنا كان خصنا نبريسيزيو ليه لو شومان اكزاكت اللي غيخصو يخدم به. واحد لا كيستيون عافاك، وي في الديليت وفي الابديت، الا مشينا لاكسيون باش كيعيط على الديليت ما في الشومان ما كيديرش سلاش، وفي الابديت كيدير سلاش، ماشي هذا هو البروبليم؟ فينا بلاصه في الكونترولور بغيتي تقولي؟ فين دار بات فاريابل؟ جو بونس ناقص سلاش. لا ولكن ديجا كانت خدامه عندنا في الاول بلا بها، دونك هذه كانت ماشي خدامة. مشكل. فوالا كانت خدامه فوالا خدامة ديليت بلا سلاش. الديليت خدامه بلا سلاش. ها انت عاود جربها دابا من بعد ما درتي سلاش. خاص يكون سلاش شنو؟ نورمالمون خصها تكون. جرب دابا لا سوبريسيون ça marche. جرب لا موديفيكاسيون صافي سي بون خدام. سي بون هادشي اللي كاين. دونك تيليشارجيتو الاس تي اس. الوغ غير باش وي البروجي الكونتكست ديالك وي كاين، وي كاين راه غيمشي ليا انا نقلب عليه ونعطيه لكم دابا، باسكو هاد لا ريمارك مهمه بزاف. علاش؟ حيت نحضر انايا هاد الكود هذا وهاد المشكل نقدروا نطيحوا فيه دابا، باسكو نفس هاد البروجي هذا غادي نعاودوه تقريبا هو بسبرينغ بوت ياك. الوغ في لو بروجي جديد ديالنا ديال سبرينغ بوت غيكون عندنا نون ديال بروجي جديد وغيكون عندنا ان شيما واحد اخر جديد. دونك في هاد لا سيتوياسيون هذا بيسكو حنا عندك لا فالور اللي عطيناها ليه في الفورمولار ديالنا عطيناه كوم اون فالور فيكس، غيبقى ديما كيتعلق بالبروجي القديم. سا مارش. دونك لا سوليسيون اللي خصنا نقلبوا عليها هو خاصنا نعطيو تما لو نون ديال شي فاريابل اللي كيمشي كيريكوبيري الكونتكست ديال لابليكاسيون هو كامل، وكيبقى يتادابطا على حسب البروجي اللي خدام به هنا.
دونك هذه راه سي بوسيبل، غير مشات ليا لا فالور انا نقلب عليها دابا ونعطيها لكم ونيت نديرو موديفيكاسيون. دونك صلاح الدين تيليشارجيتي الاس تي اس ولا باقي؟ سي تيليشارج افونسي ديكومبريسي نورمالمون تيليشارجي لي غير ليكزيكوتابل خديها بوان جار لا اللي عطاك واعره لا اللي نشوف عطاني بوان جاف دونك ديكومبريسي لازم بارطاجي دونك هاد اس تي اس راه غير اكليبس وزايدين عليه لي زوتي ديال سبرينغ، راه تقدروا انستاليوه ديريكتومون من تقدروا انستاليوه من ديريكتومون من اكليبس، ولكن راه بارفوا كيطلع دي زيرور، داكشي علاش انا جو بريفير تيليشارجيو هكا من الاول. دور راه ديجا انستاليشن نيشان يعني طلع لي غير جار ما عطانيش حاجه مكومبريسي. ها انت دخل الفيشي، دخل الفيشي ديالك ديكومبريسي، دير كليك دروا عليه باسكو ان فيشي جار نقدر نديكومبريسي. سي بون دونك هذاك كونتنت بوان زيب حتى هو ديكومبريسي للداخل. سي بون ديكومبريسي هي دونك صافي دابا راه غتطلع لابليكاسيون عندك هي اللعبه الاخرى. سي بون لونسي راه هو هذاك اللعب الاخر. غادي تسمح لي غير الا سولتك شنو هو الفرق ما بين سبرين وسبرين بوت ودوك لي سبرين الاخرين ام في سي سيكوريتي سبرين داتا. سبرينغ سي لو بروجي كامل ياك. الوغ داك لو بروجي كامل فيه بزاف ديال لي موديول، لي موديول اللي فيه هو سبرينغ ام في سي، سبرينغ سيكوريتي، سبرينغ داتا، كل واحد شنو كيدير لينا. باغ اكزومبل الا خدينا سبرينغ ام في سي كيف ما شفنا راه كيعطينا واحد ديكوباج ديال ام في سي، وكوتي كونترولر عاوتاني ما كيبقاوش عندنا لي سيرفليت، كنوليو خدامين بلي بلوتو كنوليو خدامين بلي كومبوزون ديال سبرينغ ياك. الوغ بور سبرينغ سيكوريتي اللي جينا ناخذوه كيجيري لنا تو سكي اوثنتيفيكاسيون جيستيون ديال لي رول، ديك لا بارتي ديال لوثنتيفيكاسيون بحال كيما شفنا في داك ليكزومبل. دابا حنا ماشي حنا اللي غنبقاو نتريتيوها، نو غتولي ندخلو غير لوغين باسورد اي سي سبرينغ سيكوريتي اللي كيجيري هاد لا بارتي. اي ميم لا بارتي ديال جيستيون ديال لي رول، باسكو اون ابليكاسيون يقدر يكون عندنا فيها بليزيور رول. ناخذ باغ اكزومبل جيستيون ايكول، يقدر يكون عندنا فيها رول اتيديون مع رول بروف، وكل واحد عنده دي زاكسي ديالو، عنده دي فونكسيون اللي خصو اكسيدي ليهم. دونك هادشي كامل سي سبرينغ سيكوريتي اللي كيجيري. وسبرينغ داتا الا جيتي تاخذ سبرينغ داتا، سبرينغ داتا راه كيسهل بزاف لا بارتي ديال الباز دوني. ديجا هاد لي زوبيراسيون كرود اللي كنصاوبو دابا راه ما تبقاش تخدم بهم، ما بلوتو ما غاديش نبقاو نحطوهم. علاش؟ باسكو سي سبرينغ اللي غادي يبدا يعطيهم لينا. اي ميم دوطخ اوبيراسيون اوليو ما نبقاو حنا نكتبوا لو كود ديالنا كامل، كتولي تجي تكتب ليه ديريكتومون، غير خاصك تريسبكتي كيلكو مو كلي وصافي هو ديريكتومون كيعطيك لا ميثود. المهم ما كاينش غير هاد لي 3 هادو اللي دويت عليهم دابا، كاين بزاف ديال لي موديول ديال سبرينغ اللي كيسهلوا الخدمه. ما يمكنش تعرف كلشي، ما يمكنش تخدم بلي موديول كاملين. وبالنسبه لسبرين الوغ سبرينغ بوت نورمالمون سي ان بروجي ديال سبرينغ اللي كيسهل الخدمه في هادشي كامل، باسكو كيف ما شفتوا دابا بور لا كرياسيون ديال ان بروجي سبرينغ راه كانوا بليزيور كونفيغوراسيون اللي كان خصنا نديرو. كان بليزيور فيشي دو كونفيغوراسيون، كانت ميم لا كونفيغوراسيون او نيفو ديال فيشي ويب بوان اكس ام ال كوم كوا كنقولوا ليه لو شيما، كنديروا لا كونفيغوراسيون ديال ام في سي 2. دونك داكشي كامل حنا اللي كنا كنديروه. دابا انفو ملي كتجي تخدم نتايا بسبرينغ بوت هو كيفاسيليتي عليك هاد الخدمه كامله.
دونك ما كيبقاوش عندك دوك لو فيشي دو كونفيغوراسيون كاملين، كيولي عندك ان فيشي واحد اللي هو ابليكاسيون بون بروبرتيز اللي كتحط فيه لا كونفيغوراسيون ديال لابليكاسيون ديالك تقريبا كامله كلها، وهذا الشيء غادي تروماركيوه نيت دابا. واخا دونك دابا نكريو لو بروجي ديالنا، نكريو بلوتو غير باش تعرفوا ان بروجي سبرينغ بوت راه سي ان بروجي مافن. Donc, c'est obligatoire. C'est forcément le projet Spring Boot, c'est un projet Maven. Donc, هذوك les fichiers jar ولا les bibliothèques اللي كنا حنا كنبقاو كناجوتيو فيهم في الليب ما غاديش نبقاو ناجوتيوهم هكا. دونك غيولي عندنا ان فيشي اللي سميتو pom.xml اللي كنبقاو كناجوتيو فيه الديبوندونس ديال شاك تكنولوجي بغينا نخدموها كناجوتيوها في هذاك لو فيشي pom.xml. الوغ بور لا كرياسيون كتبت ليه المهم خلي دابا نيت بالبيض باش يبان لينا مزيان داك الكحل. بالنسبه لك دابا انت كيكون قريب لك مزيان مي حنا كتبان لنا الكتبه صغيره، دونك كيخلي دابا بالبيض نجربوها صلاح الدين ولا انت ما ترتاحش غادي نقطع غير البارطاج باش نعاود نبارطاجي ديك لا فينيتر باش يبان مزيان. صافي داكوغ سي بون. دابا مزيان. دونك دابا كريي ان بروجي سبرينغ نيو سبرينغ ستارتر بروجيكت. الوغ هنا الا شفتو كيطلع لنا واحد الفينيتر تقريبا بحال بوغ لا كرياسيون ديال ان بروجي مافن. دونك اشنو كيطلب لنا؟ كيطلب لنا كيلكو انفورماسيون. النيم غنعطيو لو نون ديال البروجي نسميوه فوالا. Alors, بالنسبة لأن بروجي مافن un projet il fait partie d'un groupe de projets. Voilà. Donc pour Maven un projet il fait partie من un groupe de projets. Donc داك الشيء علاش طلب لنا هنا واحد الجروب. دونك هنا عطي باغ اكزومبل com.ondev au lieu من com.exemple بحال كنقولوا ليه هذا لو بروجي هذا راه il fait partie من لي بروجي ديال ondev. وعندنا لو باكيج باسكو في ان بروجي مافن كتكون عندنا واحد لا كلاس برينسيبال. هذيك لا كلاس برينسيبال كتحط في واحد لو باكيج هذيك لا فيرسون. دونك خليها هذيك لا فيرسون. الوغ بالنسبه للباكيج عطيه باغ اكزومبل كوم بوان اون ديف اللي غيكون هو لو باكيج برينسيبال. سي بون نيكست. الوغ هنا كيطلب لنا كيقول لنا شنو لي تكنولوجي اللي بغيتي تخدم بهم. راه هنايا الا بغيتو تخدموا باغ اكزومبل بسبرينغ سيكوريتي ولا باي حاجه كلها كتختار هنايا. الوغ حنا شنو غادي ناخذوا؟ غادي ناخذوا جي بي اي باسكو دابا غادي نخدموا بجي بي اي. دابا غنقول لكم شنو لا ديفرونس ما بين جي بي اي و ايبرنيت. جي بي اي سبرينغ داتا جي بي اي. خذ الويب باسكو غادي نحتاجوه بوغ الان في سي. سوبريميها وخذ الويب سبرينغ ويب وخذ لو درايفر ديال ماي اس كيو ال. ماي اس كيو ال صافي سا مارش. دونك عطيه نيكست. سي بون فينيش. الوغ غادي ياخذ شويه ديال الوقت بوغ لا كرياسيون ديال البروجي. دونك هنا كيبان لكم ليفوليسيون ديالو راه دابا اوني 20% ياك. دونك كياخذ شويه ديال الوقت بوغ لا كرياسيون ديال لو بروجي في المره الاولى. مي دابا ما غاديش يبقى عندنا داك المشكل ديال خصنا نامبورطيو لي جار وهذا. لا كلشي غتولي بيسكو سي ان بروجي مافن. دونك اي حاجه غنبغيو نخدموا بها راه غادي تولي تحطها غير في البون بوان اكس ام ال. غتقلب على الديبوندونس باغ اكزومبل انت دخل دابا جوجل كتب ديبوندونس ماي اس كيو ال مافن غيطلع بلوتو ديال جي اس تي ال غيطلع لك لي ديبوندونس ديالهم كتكوبيهم وتحطهم في لي ديبوندونس ديال بون بوان اكس ام ال. دونك هو راسو كيمشي كيتيليشارجيهم كيحطهم في واحد الريبوزيتوري لوكال كيخدم بهم. الوغ فاش كتبغي تخدم به في ان دوزيام بروجي دونك ما غاديش يعاود عاوتاني يمشي يتيليشارجيه. دونك كيمشي الريبوزيتوري لوكال كيلقاه دونك كيخدم به. بالنسبه لهاد لي زيرور اسمح لي انا نشوفهم معاك فين هما.
واقيلا حيت باقي ما وصلش الكرياسيون ولا وي غنتسناو تيساليو نشوفو ديك الساعه. بروجي شي بروبليم ديال الجي ار او ديال دوك لي ليبراري ياك جو بونس وي. دير كليك دروع على لو بروجي. بروبريتي شمن فيرسون ديال جافا خدام بها؟ بروبريتي نعم. في لا كرياسيون ديال البروجي دونك فوالا دونك بدلو من هنا دخل جافا بيلد باك نتاكدوا ليبراري دخل ليبراري سوبريمي جي ار او اللي كاين ال 11 فوالا دونك في لا كرياسيون ديال البروجي خلينا لا فيرسون 11 دونك سيليكسيونيها و سوبريمي ولا نبدلوها من هنا بحال دونك سيليكسيوني كلاس بات و اد ليبراري جي ار او سيستم ليبراري next فوالا لي انستالي فينيش دابا و ابليكي فهمي صافي سا مارش دونك مابقاش مشكل. الوغ اول حاجه قبل ما نبداو البروجي ديالنا ديال سبرينغ بوت باسكو ديجا راه واحد 80% ديال الخدمه اللي عندنا كلها كاينه ياك. البروبليم ولا لو طرافاي اللي غيكون عندنا دابا غير حيت غادي نخدموا دابا بالجي بي اي ايبرنيت او اليوم ما نخدموا بايبرنيت. دونك بالنسبه لكم بلوتو شنو لا ديفيرونس ما بين الجي بي اي وما بين ايبرنيت الناس اللي فايتين ديجا خدموا بهم؟ حتى شي واحد ما فايت اللي يخدم بالجي بي اي نو؟ لا فوالا ايفيكتيفمون. دونك الا جينا نشوفوا لا ديفيرونس ما بيناتهم سي جي بي اي سي لا سبيسيفيكاسيون و ايبرنيت سي لامبليمونطاسيون دو لا سبيسيفيكاسيون جي بي اي. نعطيكم ليوتيليتي ديال نعطيكم اكزومبل اترافير هذا الاكزومبل هذا تعرفوا ليوتيليتي ديال جي بي اي. دابا نفترضوا بالنسبه لينا حنا خدامين بايبرنيت ياك. الوغ بور ايبرنيت عندنا ان انسوم ديال لي زيتاب. الا بغينا نديروا واحد لوبيراسيون باغ اكزومبل مع الباز دوني بغينا انجستريو واحد لوبجي في الباز دوني عندنا انسوم ديال لي زيتاب اللي شفناهم خصنا نتبعوهم اللي هما كنكرييو لا سيسيون لا سيسيون فاكتوري. من وراء لا سيسيون فاكتوري كنكرييو لا سيسيون وعاد من بعد كنديروا لابيل لا ميثود سيف ياك. دونك هادشي بالنسبه لايبرنيت. نفترضوا دابا حنا بان لابليكاسيون ديالنا صاوبناها بايبرنيت وخدامه مزيان ابخي دوزنا عامين بلابليكاسيون ديالنا بان واحد الفريم ورك واحد اخر جديد اللي حتى هو سي ان او ار ام باسكو ايبرنيت كيف ما قلنا سي ان او ار ام. دونك بان واحد الاو ار ام اللي حتى هو اللي جديد اللي سميتو باغ اكزومبل تيست ياك. الوغ هذاك الفريم ورك اللي سميتو تيست بالنسبه لايبرنيت سمي اش كيدير لي زيتاب اللي كيتبع. عندنا قلنا لا سيسيون فاكتوري ولا سيسيون و بور سيفي لا بيرسون عندنا لا ميثود سميتها سيف. بالنسبه لهذا الفريم ورك تيست عندنا اوليو من سيسيون فاكتوري عندنا تيست فاكتوري وبالنسبه لا سيسيون عندنا تيست سيسيون وبالنسبه لا ميثود بور انجستري اون بيرسون في الباز دوني ولا ان اوبجي في الباز دوني لا ميثود سميتها انجستر. الوغ نفترضوا بان ايبرنيت
كان كيدير لنا ديك لاكسيون هادشي راه في 6 ديال لي سكوند نفترضوا كان كيديرها في 6 ديال لي سكوند ديك لاكسيون ديال اونروجيستري لنا اوبجي. الوغ اون فوا ملي بان هاد الفريم ورك جديد اللي قلنا سميتو تيست، ديك لوبيراسيون باش اونروجيستري اون بيرسون في الباز دوني ما كيدوزهاش في 6 ديال لي سكوند، كيدوزها في سكوند وحده. اي ميم لي زوطخ اوبيراسيون بوغ باش نجيب واحد لوبجي ولا باش ندير لا موديفيكاسيون ديال الاوبجي ولا ندير لا سوبريسيون ديال لوبجي، ديما ملي كنكومباريه مع ايبرنيت كنلقى زعما لو طون ديالو صغير بزاف. دونك في هاد لا سيتوياسيون هادي غادي نفكر انايا باش نبدل لابليكاسيون ديالي ما تبقاش خدامه بايبرنيت وتولي خدامه بالفريم ورك اللي سميتو تيست. الوغ دابا هادو سو سون جوج ديال لي زوارين اللي عندهم لو ميم طرافاي كيديروا لنا نفس ديال الخدمه، مي كونسيرنون زعما لا سانتاكس ديالهم لا سانتاكس مختلفه. دونك في هاد لوكا فاش غادي نبغي نبدل انا لابليكاسيون ديالي غيخصني لاكوش ديالو كامله نحيدها، كامله لاكوش ديالو اللي مخدومه بايبرنيت كامله خصني نحيدها وخصني نرومبلاسيها بالفريم ورك جديد. سا مارش؟ فهمتوا دابا البوزوان ديالنا؟ فهمتوا البروبليم ولا لا؟ وي فهمتوا البروبليم؟ تري بيان. دونك في هاد لوكا هذا كيف ما قلنا غيخصنا لاكوش ديالو ديالنا كامله اللي مكتوبه بايبرنيت، غادي نحيد داك لو كود ديال ايبرنيت كامل وغادي نرومبلاسيه بالكود جديد. دونك هادشي اللي كان معقل. دونك في هاد لوكا جافا شنو لقاو بان كاينين بزاف ديال لي زوارين في المارشي وكل وارن كيفاش مكتوب الكود ديالو. دونك جافا اشنو جات دارت؟ عطاتنا واحد لا سبيسيفيكاسيون. دونك اشنو هي سبيسيفيكاسيون؟ عطاتنا ان انسومبل ديال لي انترفاس باسكو بلوتو اول حاجه كوم ريمارك ولا كوم رابيل لي انترفاس راه ما نقدرش نخدم بهم بوحدهم ياك. دونك ضروري خصهم من الكلاس دامبليمونطاسيون. دونك جافا اشنو دارت؟ حطات واحد السبيسيفيكاسيون، حطات واحد لونسومبل ديال لي انترفاس اللي كاع لي زوارين اللي كاينين في المارشي كلهم خصهم يريسبكتيو هذيك النورم اللي هي جي بي. ستادير بيسكو ايبرنيت كاين في لو مارشي دونك غادي ريسبكتي هذاك النورم اللي هي جي بي. دونك فاش كنقول انترفاس راه عندنا ان انسومبل ديال لي ميثود كي سون ديفيني في هذوك الانترفاس، و بيسكو ايبرنيت غادي ريسبكتي هذاك لا سبيسيفيكاسيون دونك غادي ياخذ هذوك لي زانترفاس وغي امبليمونتيهم. دونك فاش كنقول غي امبليمونتيهم ستادير غياخذ هذوك لي ميثود كاملين وغيعاود غيكتب لهم لو كود ديالهم. لا ميم شوز بالنسبه لذاك الفريم ورك الجديد تيست. دونك حتى هو بيسكو غادي ريسبكتي النورم جي بي. دونك في هاد لوكا غياخذ لونسومبل ديال لي ميثود ولا لونسومبل ديال لي زانترفاس اللي كاينين في النورم جي بي وغي امبليمونتيهم، ستادير لي ميثود اللي كاينين فيهم كلهم غادي يعطيهم لو كور ديالهم. سا مارش؟ دونك هنا اشنو كنلقى بان عندي شي حاجه كومان ما بين هاد لي زوارم، ولات عندي شي حاجه اللي جا معاهم بجوج. شنو هي الحاجه اللي جا معاهم بجوج؟ هي جي بي اللي هي في حد ذاتها جي بي غير اون سبيسيفيكاسيون، غير ان انسومبل ديال لي زانترفاس. الوغ انترفاس ما نقدرش نخدم به بوحدو، دونك ضروري خصهم الكلاس دامبليمونطاسيون. داكشي علاش ما عمركم غادي تسمعوا في شي بروجي خدمناه بالجي بي بوحدو. علاش؟ باسكو الا قلنا خدمنا بالجي بي بوحدها بحال كتقول لي خديت انترفاس وخدمت به بوحدو، الوغ هذه ما عمرها ما تمكن. ضروري الا بغيت نخدم انا بواحد الانترفاس خاص ضروري تكون عنده لا كلاس دامبليمونطاسيون ديالو. دونك في هاد لوكا فاش كان ستادير دابا واش نقدر نخدم ايبرنيت بوحدو؟ وي نقدر نخدم به بوحدو كيف ما كنا خدامين في الاول. واش نقدر نخدم بالجي بي بوحدها؟ نو ما نقدرش نخدم بالجي بي بوحدها باسكو جي بي سو سون كو دي انترفاس. واش نقدر نخدم بالجي بي ايبرنيت؟ وي. دونك دابا باش نريبونديو للبروبليم اللي قلت لكم لو كود ديالنا غيولي يتكتب بالجي بي اللي هي جلوبال عليهم كاملين ياك، و كور ديال ليكزيكسيون عاد كيمشي لامبليمونطاسيون ديال هذيك جي بي عاد كيمشي كيدير على حساب داكشي اللي عاطيه انا. باغ اكزومبل الا كنت عاطي ايبرنيت دونك في هاد لا سيتوياسيون هادي غيمشي اكزيكوتي ليا ايبرنيت. بان ان فريم ورك جديد دونك في هاد لو كار غيبقى عندي لو ميم كود. علاش؟ باسكو لو كود ديالي مكتوب بالجي بي بشي حاجه جا معاهم كاملين. الوغ غنبدل غير لامبليمونطاسيون، غنحيد لامبليمونطاسيون من ايبرنيت وغنرومبلاسيها بهذاك الفريم ورك جديد. كوم سا نقدر نباسكولي من الا كانوا كاع دوك لي زوارين كي ريسبكتيو جي بي كي امبليمونتيو جي بي. دونك في هذا لو كان نقدر نبقى نباسكولي انايا اونتر لي زوارين سون اوكان بروبليم. علاش؟ حيت لو كود ديالي مكتوب بشي حاجه جلوبال اللي هي جي بي. هنا اللي خصكم تعقلوا عليه من هذا الشيء كامل سي كو جي بي سي اون سبيسيفيكاسيون. Hibernate, c'est l'implémentation de la spécification GPA. Hibernate,
نقدر نخدم به بوحدو. لا بروف سي كو انتوما شفتوه خدمنا به في ان بروجي خدمنا فيه بوحدو. الوغ جي بي ا ما نقدرش نخدم بها بوحدها باسكو سو سون دي زانترفاس اللي ما نقدرش نخدم بهم بوحدي. سا مارش. عرفتوا دابا لا ديفيرونس ما بين جي بي و ايبرنيت؟ شويه. شنو ما فهمتوش؟ شنو ما فهمتيش يا صلاح الدين؟ لا لازم الكونسيبت اون جينيرال يعني فهمتو يعني. فهمتي ودابا باغ لا براتيك غيبان لك. سا مارش. وي تري بيان. دونك دابا نبداو بلا كرياسيون ديال البروجي ديالنا ولا بلوتو داك لو بروجي اللي كنا خدمناه هو نيت غادي نعاودوه دابا بسبرينغ بوت بجي بي ايبرنيت. دونك دابا غتكري لنا هنا واحد الباكيج اللي غادي تسميه com.ondev.do. غير هنايا باش هنا الا لاحظتي معايا عندنا واحد لا كلاس في هذا الباكيج برينسيبال. دخل ليها في com.ondev. هاو عندنا واحد لا كلاس برينسيبال عندها واحد لا نوتاسيون اللي هي سبرينغ بوت ابليكاسيون ياك. دونك هاد لا نوتاسيون كدير لنا بزاف ديال الخدمه. من الخدمه اللي كدير لنا سي كو لونسومبل ديال لي كلاس اللي كاينين معاها في نفس الباكيج ولا لونسومبل ديال لي سو باكيج ديال هاد الباكيج برينسيبال كلهم كتسكانيهم كلهم كيتشيكوهم سبرينغ في الاول. سا مارش. دونك الا جينا باغ اكزومبل وكرينا الا جينا باغ اكزومبل كرينا الباكيج بغينا نكريو ان باكيج ديالو وجينا ديريكتومون سميناه الباكيج ديالو. دونك راه ما غيتسكاناش في الاول راه ما غيتخدش اون كونسيديراسيون ياك. علاش؟ باسكو بيسكو لا كلاس ديالنا كاينه في هذا الباكيج com.ondev دونك كتسكاني لونسومبل دي سو باكيج ولي كلاس اللي كاينين معاها. وي سا مارش. دونك دابا حنايا الباكيج ديالنا ديو غنكريوه كوم ان سو باكيج ديال هذا. دونك غادي نسميوه com.ondev.do. نكري سو باكيج ديال هذا. فوالا ديجا هي غير الا سميتيه com.ondev.do راه غيكون كوم ان سو باكيج. الا حطيتيه من تما راه ديجا يبروبوزيها لك. دونك زيد تما .do. وبالنسبه لهاد الفيشي هنا كاينش بين زايدين بارابور لهذوك لي بروجي فينا تنخدموا في الوغ عندنا هاد الاس ار سي مين جافا اللي كيكونوا فيه لو فيشي سورس ديالنا ياك. الوغ الغوسورس عندنا فيه ان فيشي اللي هو تري امبورطون اللي هو كيكون فيه هذا كيكون فيه لي غوسورس ديالك كيكون فيه باغ اكزومبل دخليه عندك هاد ستاتيك كيكونوا فيه لي فيشي سي اس اس اكسيتيرا. وهاد ابليكاسيون بون بروبرتيز هذا سي ان فيشي تري امبورطون. هذا هو اللي قلت لكم عليه غادي نحطوا فيه تقريبا لونسوم ديال لا كونفيغوراسيون ديال البروجي. اسمح لي صلاح الدين نحلب غير على شي كونفيغوراسيون عندي ديال ان بروجي سامبل هنايا ونبارطاجيها معكم باش ناخذوا هي اون كونسيديراسيون تبازاو عليها. صافي سي بون فوالا. بالنسبه لهاد لي فيشي اللي نطلع عليهم هاد العلامه بحال هكا ديال الوقيله ديال الأونز اللي مابقيناش خدمنا بهم ديال جافا 11 اين وحدين هادو ديال تارجت تيست. صراحه ما عرفتش هادو بالنسبه لهذا سي بور لي تيست انيتير. وهذاك الاس ار سي صراحه هادو ما عرفتهمش ديالاش. وقيلا غادي يكونوا ديال ديك الفيرسيون. واخا المهم خليهم تنشوفوهم من بعد. الوغ انا صيفط لك واحد لا كونفيغوراسيون. باغ ايميل ولا نو ميساج. صيفطنا لا صيفطها في لا كونفرساسيون. وي واخا كوبيها وحطها في هذيك ابليكاسيون بون بروبرتيز. دونك دابا لونسوم ديال لا كونفيغوراسيون اللي عندنا في لابليكاسيون ديالنا كلها غادي نحطها في هذيك ابليكاسيون بون بروبرتيز وغتبان لكم سي اون كونفيغوراسيون تري سامبل. دونك دابا بور باش نعطيو داك لو شيمان ديال الباز دوني. دونك عطينا عندنا spring.datasource.url. الوغ هنا غتبدل راه ميم انت عندك 80 ياك لوكال هوست 80. لا غيكون خاوي داك البورت دونك ماشي مشكل. نعم لا ديك ولكن البورت لو بور لا ولكن دابا هذا ماشي زعما واحد جديد راه ديال السيرفر الباز دوني. ديال السيرفر بلاتي غادي هو هذاك اللي كنتي خدام به جوبونس الا عندك 80 خذوا من البروجي القديم اللي كان عندك. لا 33 0. لا هذاك لو بور ديكوت مي عندك اللوكال هوست
3306. Oui. Voilà, donc à 33 personnes. Le nom d'utilisateur et le password. Alors كانت عندنا واحد البروبريتي اللي هي ديال show SQL اللي كنا كنقولوا ليها باش تموديفي باش تبين لنا لا روكيت SQL. الوغ صلاح الدين كنتي سولتيني على واحد كنتي خدمتي قلتي لي بسيمفوني ياك وكنتي قلتي لي كتحط لي زونتيتي ديالك وابارتيغ من لي زونتيتي ديالك كتكون عندك لا باز دوني. فوالا خاص تكون عندك لا باز دوني. قلتي لي ابارتيغ من لي زونتيتي ديالك كيمشي كيكرييك لي طابل ديال الباز دوني ياك. الوغ هذه هي البروبريتي بالنسبه لينا حنايا اللي كدير هاد لوبيراسيون هذه. راه هذه راه ماشي زعما سي با اون بروبريتي ديال جي بي ولا ديال كاينه غير في جي بي ولا كاينه غير في سبرينغ بوت كاع لي زويل. فوالا راه ميم في ديك البروجي الاولاني اللي كنا خدمنا راه في هذاك لو فيشي دو كونفيغوراسيون اللي هو hibernate.cfg.xml كنا كاينه هاد البروبريتي ديال دي ال الاوتو اللي تقدر كون حطيناها تما وعطيناها كرييت ولا عطيناها ابديت كانت غتكري لينا لي طابل ديالنا ابارتيغ من الباز دوني بلوتو ابارتيغ من لي زونتيتي ديالنا. وي فهمت. دونك دابا هاد البروبريتي 5 دونك عطيناها حنا ابديت دونك قلنا لها الا كانت طابل كاين غديري لا موديفيكاسيون الا كانت شي موديفيكاسيون ما كانتش راه غادي تكريه من جديد. لا ديفيرونس ما بينها وما بين كرييت سي كو كرييت اشاك فوا كتبقى دروبي لا باز دوني وكتكريها من وحده كتكري وحده جديده. دونك الا كانت الباز دوني ديالنا فيها دي دوني ولا شي حاجه هكا دونك اشاك فوا نعاود انا نريديماري كتعاود تسوبريمي ليا الباز دوني كامله وكتعاود تكري ليا وحده جديده. دونك داكشي علاش نخليوها دابا حنا ابديت. الوغ ما كنعطى ماي اس كيو ال 5 ديالكت ماي اس كيو ال ديالكت بلوتو اون جينيرال باش كنقول ايبرنيت يجينيري ليا واحد لي روكيت ادابتي على حساب ماي اس كيو ال. هنا السيرفر بوان بور دونك هنايا هذه سي اون بروبريتي جديده. علاش؟ باسكو اون فوا ملي كنوليو خدامين بسبرينغ بوت ما كنبقاوش خدامين بالتوم كات اللي عندنا ياك داك لو سيرفر توم كات اللي خدام به اللي عندك انت دابا صلاح الدين ما بقاوش خدامين به. علاش كنوليو خدامين تقريبا بحال كوم اون فيرسيون امباركي ديال توم كات ياك. دونك فاش كتولي عندنا هاد لا فيرسيون امباركي كنوليو حنا اللي كنتحكموا ليها في النيميرو دو بور. هو اون جينيرال باغ ديفو غيكون 80 ياك مي تقدر تزيد هاد البروبريتي هذا وكتقول ليه في انا سيرفر في انا بور يحضر يديماري بحال باغ اكزومبل انا هنا في هاد لا لين 7 قلت ليه راه بغيت السيرفر ديالي يبدا يديماري ليا في 80 15. Alors concernant la ligne 8 et la ligne 9 donc هادو دوك لي بروبريتي دونك باسكو قلنا لي فيو ديالنا عندهم ديجا واحد لا كلاس بري ديفيني عند سبرينغ اللي كتجيريهم. دونك هذيك لا كلاس شنو كان عندها واحد البريفيكس وواحد السيفيكس اللي كنعطيو لا فالور ديالو بحال بالنسبه في ليكزومبل اللي عندي انايا قلت لي راه لونسوم ديال لي فيو اللي عندي كلهم غيكونوا في ان دوسي اللي سميتو فيو وبور ليكستونسيون ديالهم راه غتكون بوان جي اس بي. دونك هنا كيبان لينا ان فيشي اللي راه تري سامبل ياك وكنحطو فيه لا كونفيغوراسيون ديالنا. بالنسبه الا كانوا على دوك الفيوز مثلا مقسمينهم على دي فيشي شنو كندير؟ الوغ الفيشي برينسيبال فين غتحطو هنايا ياك ولي زوت غتبقى تحكم فيهم في الغوتورن هذيك لاشين دو كاركتير ديك لاشين دو كاركتير اللي كتريتورني في الاخر فوالا مي الغاسين اللي جامعهم كاملين كتحكم فيه هنايا. دونك دابا غادي تدخل الكومبوان اون ديف بوان دي او داك الباكيج اشنو غادي دير غتمشي تكوبي لا كلاس غتمشي تكوبي الانترفاس اللي كان عندنا اي بيرسون دي او والبيرسون دي او غادي نكوبي الانترفاس ديال بيرسون دي او وحتى الموديل ياك. وي بيان سور ضروري كري واحد الباكيج سميه اونتيتي حط فيه ديك الكلاس بوحدها. وبالنسبه للكونفيغوراسيون ديال ايبرنيت شنو كيل كونفيغوراسيون هذوك لي فيشي دو كونفيغوراسيون غادي نعاودو لا ميم شوز هنايا. انا فيشي دو كونفيغوراسيون لا ديجا غيريكوبيري لي زانفورماسيون كاملين اللي غيحتاج غيريكوبيريهم من هنايا. داكور
Ça marche. Alors, Oui. d'abord, la classe person, est-ce que tu modifies le nom des packages? انت الانتيتي خلي فيها غير بيرسون وديها حط فيها الانترفاس ولا كلاس. l'entité نخلي فيها غير هذاك الباكيج اللي سميتي كوم بوان اون ديف لا حيد ليه بوان دي او بوان اونتيتي خلي غير بوان اونتيتي خلي فيها غير لا كلاس بيرسون بوحدها. فوالا خلي فيها غير لا كلاس بيرسون ولا كلاس بيرسون دي او والانترفاس طلعهم حطهم في ديك الكوم بوان اون ديف بوان دي او. ناقص شي واحد نعم ناقص الباكيج هنا واحد كنتي مكريه ديال الدي او وكان عندك سوبريميتيه. لا فاش درت لي رينيم اصلا ما غاديش يبقى دونك ني غادي يكون هذا بوان ان ديف بوان دي او فوالا غادي واش غادي يكون في اس ار سي ولا غادي يكون في هذا الكوم ان ديف راه هو ما غيبانش لك وسط كوم بوان اون ديف مي هو راه سي ان سو باكيج ديالو الا مشيتي للغاسين دو بروجي باسكو لي باكيج تلقاهم كريهم سو فورم ديال دي دوسيي غتلقى هذاك الدوسيي سي ان سو دوسيي ديال الاخر. دونك بدل لي دابا لو نون ديك بيرسون دي او بدل شوف لي بروبليم اللي فيها. سي لامبورطاسيون فوالا دابا شنو غادي دير كاع لو كود اللي مكتوب في هاد لي ميثود هادو باسكو سي ان كود مكتوب بايبرنيت ياك كله غادي تحيدو وغادي نرومبلاسيو بلو كود ديال جي بي ا. صافي تري بيان. دونك دابا نمشيو ايتاب باغ ايتاب. دونك اول حاجه كرينا لا كلاس اللي هي بيرسون دي او اللي كنامبليمونتيو فيها الانترفاس بيرسون دي او ياك. هاد لا كلاس هادي من غير لا نوتاسيون ديال اروباز ريبوزيتوري اللي قلنا هاد لا نوتاسيون اروباز ريبوزيتوري كترجع لنا هاد لا كلاس كوم ان كومبوزون ديال سبرينغ كي كونسيرن لا بارتي دو لا باز دوني. غادي نزيدوها واحد لا نوتاسيون وحده اخرى اللي غادي نعطيوها اروباز ترانزاكسيونيل. عطيها اروباز ترانزاكسيونيل كوم سا بيسكو هي غتابليكي على لا كلاس كامله باسكو هاد اروباز ترانزاكسيونيل نقدر نابليكيها انايا على شاك ميثود. فوالا هذيك صلاح الدين هي هذيك وي الاولى ولا الثانيه؟ لا الاولى. دونك هذه سي بور لا جيستيون ديال الترانزاكسيون. دونك راه نقدر انا نابليكيها غير على لي ميثود باغ اكزومبل نابليكي على ميثود انسيري نابليكي على الميثود ابديت ديليت اكسيتيرا كل وحده من هاد لي ميثود نعطيها هاد لا نوتاسيون هذه باش نجيريو لا ترانزاكسيون. مي بيسكو هاد لي ميثود كاملين عندنا في اون كلاس اللي سميتها بيرسون دي او دونك غادي نعطيها لا كلاس دونك غيوليو لونسومبل دي ميثود كي سون ديفيني في لا كلاس كتابليكيو عليهم هاد الاروباز ترانزاكسيونيل. الوغ في هاد لو كا دابا ما بقيناش حنا اللي غادي نتكلفوا بلا ترانزاكسيون ديك لا ترانزاكسيون اللي كنا كنديرو ما غاديش نبقاو نتريتيوها سي بون. دونك فاش كنا خدامين حنا بايبرنيت شنو كان عندنا لي زيتاب اللي كنا كنتبعو كان عندنا لا سيسيون فاكتوري وكنكريو من وراها لا سيسيون ياك عاد كنقدروا نديروا لابيل لي ميثود ديال ايبرنيت. وي الوغ هنا فاش كنوليو خدامين بالجي بي ا دونك اوليو من لا سيسيون فاكتوري عندنا لونتيتي ماناجر فاكتوري ياك واوليو من لونتيتي اوليو من لا سيسيون عندنا لونتيتي ماناجر. دونك اوليو من لا سيسيون فاكتوري عندنا لونتيتي ماناجر فاكتوري باسكو قلنا لا سيسيون فاكتوري هي اللي كتمشي لو فيشي دو كونفيغوراسيون كتكونيكتا اكسيتيرا ياك. و اوليو من لونتيتي من لا سيسيون اللي اترافير هذاك لوبجي سيسيون كنا كنقدروا نديروا لابيل لي ميثود ديال ايبرنيت عندنا لونتيتي ماناجر. دونك هنايا دابا حنا في لا ابري في لا لين 18 غتكري ديريكتومون ان اوبجي دو تيب اونتيتي ماناجر. اونتيتي ماناجر فوالا وسميه شي حاجه سميه او ام ولا اونتيتي ماناجر تري بيان لا بوين فيرغول. دونك هذا غادي نعطيوه واحد لا نوتاسيون. هاد لا نوتاسيون اللي هي اروباز بيرسيستانس كونتكست
نورمالمون لي زيتاب اللي كان خصنا نتبعو راه كان خصنا نكرييو لونتيتي ماناجر فاكتوري وبهذاك لوبجي ديال لونتيتي ماناجر فاكتوري عاد نجيو نكرييو ان اوبجي ديال لونتيتي ماناجر. دابا هاد لا نوتاسيون هادي اروباس بيرسيستونس كونتكست كدير لنا هاد لو تريتمون كامل. دونك هي كتمشي تكري اون سبازون على دوك لي زانفورماسيون اللي عندي في لو فيشي ابليكاسيون بوان بروبرتيز، كتمشي كتبازا على دوك لي زانفورماسيون كتريكيبيريهم، كتكري لونتيتي ماناجر فاكتوري وكتكري بهم ان اوبجي واحد اخر اللي هو اونتيتي ماناجر وكتانجيكتيه بويسكو دابا حنايا عطيناها فوق من هاد لا لين 22 دونك كتانجيكتيه في هاد ام اللي عندي هنا. دونك دابا هاد ام نجي نقدر نخدم به دابا ديريكتوم سا مارش. الوغ بور لانسيرسيون ديال اون بيرسون كانت عندنا واحد لا ميثود اللي كنا خدامين بها اشنو كانت سميتها سيف اور ابديت في ايبرنيت. الوغ هذيك ما كايناش. دونك هنا عندنا اون ميثود اللي سميتها بيرسيست. بيرسيست نورمالمون سي ليكيفالون ديال سيف. دونك نقدر نعطيه هنايا ان بوين، عطيه بوين ميرج au lieu من persist باش بوين ميرج فوالا وغتعطيها لوبجي بي بوين فيرغول. باغ لا سويت اون فوا ملي تسالي كتسد لونتيتي ماناجر ديالك دونك كتعطي ان بوين كلوز. دونك خصني نفتحو الداخل اشنا هو لا غيبقى جلوبال على كل شيء. حيت في البروجي الاخر قلت لنا خصنا في كل وحده في كل ميثود نحلو. باسكو هنا ماشي حنا اللي كنتكلفوا بلا كرياسيون ديالو. في البروجي الاخر كنت قلت لكم كوم كوا راه حنا اللي غادي نبقاو في الا جينا نديروها غنبقاو حنا في لو كونستركتور ديال لا كلاس، حنا اللي كنكملوا لي لوبيراسيون ديال لانستونسياسيون. دابا حنا ماشي حنا اللي غنتكلفوا بهاد لوبيراسيون، سي ايبرنيت بلوتو سي سبرينغ اللي غيانجيكتي فيه لا فالور ديالو. داكور. وبالنسبه لهاد ميرج شنو الفرق بيناتها وبين بيرسيست شوف بيرسيست سي ليكيفالون ديال سيف وميرج سي ليكيفالون ديال سيف اور ابديت. داكور. الوغ الابديت ديجا ما بقى عندنا ما نديرو بها، ما بقيناش خدامين بها. عافاك وي سيبوبلي ما فهمتش علاش خليناه جلوبال. دابا نورمالمون حنايا هنا هاد لوبجي اللي هو دو تيب اونتيتي ماناجر ماشي حنا اللي غادي نانجيكتيو فيه لا فالور ديالو، باسكو نورمالمون شنو كان خصنا نعطيو اونتيتي ماناجر ام ايكال نيو اكسيتيرا اونتيتي ماناجر نعطيو لي فالور ديالو ياك. مي دابا حنا ماشي حنا اللي غنتكلفوا بهاد لوبيراسيون هادي، راه سي سبرينغ اللي غيتكلف بها. هو اللي كيمشي كيكري لونتيتي ماناجر فاكتوري بلس كيجي يكري لونتيتي ماناجر وكي انجيكتي في هاد الاو ام هذا. دونك واخا نسدو انا هنا اون فوا ملي غادي نجي نخدم به في اون ميثود وحده اخرى هو غيعاود انجيكتي فيه لا فالور ديالو. داكور. دونك ما خصناش نبقاو حتى الاخر عاد نسدوه. ولكن الا خليتي كيفاش حتى الاخر باغ اكزومبل تخلي ديري لا ميثود انسيري وما تسديش فيها، ولا خدمت انا غير بلا انسيرسيون وقفت شنو غتبقى لونتيتي ماناجر محلوله. دونك هو ما كيسداش. ما غاديش يسدها بيان سور. دونك انا خصني ندير لها لابيل باش نسدها. داكور صافي ميرسي. ماشي مشكل. دونك شنو لا ميثود اللي من وراها كاين لا سوبريسيون ياك. وي ديليت. الوغ بور لا سوبريسيون عندنا الميثود ريموف. ديجا ريموف راه عندنا اسمح لي فوالا ودير غير ريموف ام بوان ريموف تاخذ لوبجي فوالا. دونك person p égale en.find. فوالا كتعطي person point class يعطي هذاك الاي دي اللي عندك اون بارامتر. فوالا بوان فيرغول غدوز لها تما هذاك بوان فيرغول ناقصك الفا وغادي تسد الاو ام بوان كلاوز. الوغ بالنسبه لافيشي تو هي غادي تخدمها بالكويري كيف ما كنا خدامين، غير هي اي حاجه كونسيرن الكويري خصها تامبورتا ياك. بعدا راه عندنا حل اسمح لي يا صلاح الدين حل لا ليست ديال لي زامبورطاسيون اللي كاينين.
كلهم حيد ديال ايبرنيت كلهم حيدهم ديال ايبرنيت انت غتحيد بعدا ديال الانتر لا لين فوالا باسكو نورمالمون كلشي اللي خصنا نخدمو به خصنا نخدمو بديال الجي بي ا دونك دابا الكويري جو بونس على طلع لك مشكل فوالا علاش حيت الكويري خصنا نخدمو بها باسكو كيف ما قلت لكم خصنا ناخذ ديال جافا سبون بيرسيستانس صافي دونك ان بوين كرييت كويري تعطيها داخل فروم بيرسون نفس لا روكيت اللي كانت عندك لهيه غنخدمو بالاش كيو ال وي لا كلاس ديالك بيرسون بي ماجوسكول بي ماجوسكول لا كلاس سي بون وهنا اوليو من باش ترجع لكم اون ليست ديال لي بيرسون اوليو من بوين ليست عندنا get result list غدير دابا ديكلار واحد فاريابل ليست بيرسون فوالا get result list وريتورني في الاخر و بيرسون باغ اي دي راك ديجا خدمتيها غير كوبي كول راه خدمتيها في الديليت حيد لها غير ريموف في 42 و ريتورني لا بيرسون في الاخر لا ريتورن خصها الانستركسيون الاخرى ريتورني في الليست ديال لي بيرسون سد عاد ريتورني لا ميم شوز بالنسبه للاخرى سي بون انغيستري صافي سي بون دونك دابا لاكوش ديالو ساليناها ياك ما طلعت زيرو بيرسون ديالو شنو عطيها با عندي ميثود لا ميثود ابديت بقات لينا في الانترفاس باسكو حيدناها من هنا دونك حيدها سينون تقدر تخليها هكا باسكو غتبقى تكوزي لنا دي بروبليم حتى في السيرفيس ولا نخليها صافي خليها هنايا بلا كود صافي سا مارش انغيستري دونك دابا غتمشي تكري لا كوش سيرفيس كري الكوش سيرفيس وكري الكوش كونترولور كوبي كولي داكشي كامل اللي كان عندنا غادي نكريها في هذا الباكيج هذا توجور ديما خصها تكون سو باكيج ديال هذاك الباكيج برينسيبال غادي نسميوها سيرفيس سميها سيرفيس وكوبي كولي داكشي اللي عندنا ça marche donc شنو فوالا بيرسون خصها تامبورطا ما طلعش ليا لابورطاسيون ها انت حل دوك لا ليست ديال لي زامبورطاسيون طلع شي امبورطاسيون من شي فوالا حيد هذيك دابا يطلعها دابا بروبوزي عليه فوالا سي بون enregistré نقصتي شي ميثود لا قيل غير هذيك ديال الابديت لا ديال لاجو ياك ما تبدلات لا ستركتور ديالها المهم حيدها خلاها تبقى مطلعه ايرور تنفيريفيو بدا بعدا بحل حيد المشكل ديال بيرسون انغيستري ما بقاش عاد ما كاينش مشكل دابا
لا غير زربت هذيك لامبليمونطاسيون. Ça marche. واخا دونك غادي ندوزو حتى هي بالاوتو وايرد. صافي دابا دوز للكونترولور ديالك حتى هو لا ميم شوز كوبي كولي. علاش لا موديفيكاسيون راه كيف ما قلت لكم في الاول باش نحولوا البروجي ديالنا كوم ان بروجي سبرينغ بوت راه قلت لكم غتكون سهله بزاف. كنا من الاول خدامين بجي بي ايفرنيت كنا ديريكتومون غادي نديروها. دابا لو طرافاي كامل اللي كان عندنا غير كوتي ديال جي بي باسكو كان لو كود ديالنا خصنا نكتبوه بجي بي. سي بون. Ça marche. صافي شنو بقى لنا دابا؟ بقى لنا دابا غير لافيشاج نورمالمون تا هو خصو يكون كوبي كولي. غير هو اسمح لي نشوف غير واحد ديبوندونس نعطيها لكم. شنو هو سي بون. وي اسمح لي دونك خلينا هاد لابارتي هادي. دونك نسينا مي كانت تطلع لنا بروبليم. ها انت صلاح الدين رجع لونتيتي بيرسون. نورمالمون هاد لا ريمارك كان كلشي خصو يديرها. هاد لا كلاس بيرسون ما عطيناهاش المابين ديالها، ما درناش ليها المابين. الا عقلتوا فاش شرحنا ايبانيت قلنا كن اي كلاس خصني ندير لها المابين ديالها، وهاد لابارتي كنا درناها بالفيشي اكس ام ال ياك. دونك فاش كنا درنا بالفيشي اكس ام ال كنت قلت لكم كوم كوا راه كاين ميم لابارتي ديال لي زانوتاسيون كنا نقدروا نديروها بلي زانوتاسيون. دونك باش نبين الكلاس شكون طاب الايكيفالون ديالها في الباز دوني. دونك دابا هنايا غادي نديروها بلي زانوتاسيون. دونك لا كلاس بيرسون غادي نعطيوها لا نوتاسيون اروباز اونتيتي. يفوا ملي كنعطيها لا نوتاسيون ديال اروباز اونتيتي كنقول لها راه سي اون كونترول اسبا فوالا ديما خد ديال جافا سبون بيرسيستونس. دونك دابا هاد لا كلاس هادي راه ولات كوم اون اونتيتي بيرسيستونت في الباز دوني. بحال كنقول لها هاد لا كلاس راه عندها ليكيفالون ديالها في الباز دوني، عندها واحد الطابل ايكيفالون ديالها في الباز دوني. دونك هذاك الاي دي غتعطيه اروباز اي دي باش داك الاي دي ديال لا كلاس. خصني ندير لي بارونتيز ولا نعم واش شي حاجه غادي نزيدها قدام دابا انت شوف هاد اروباز اونتيتي سي بور لا كلاس ياك. الا عقلتي معايا فاش كنا خدامين في شي اكس ام ال شنو كنا درنا ليه كنا عطيناه الكلاس اللي هي كلاس بيرسون اللي كاينه في الباكيج موديل، وكنا قلنا لها الطابل ايكيفالون ديالها في الباز دوني. دونك فاش كنعطي انا هاد لا نوتاسيون ديال هاد اروباز اونتيتي ياك بحال كنقول ليه هاد لا كلاس هادي راه الطابل اللي ايكيفالون ديالها في الباز دوني عنده نفس لو نون ديال هاد لا كلاس. الا كان عنده ان نون ديفيرون دونك في هذا لوكا اروباز اونتيتي بوحدها ما كتبقاش كافيه. دونك كندير غوتور على لين وكنعطي اروباز طابل وكنعطيها لو نون ديال الطابل. بحال دابا في اللوكا ديالنا حنا بغينا هو يجينيري لنا عطى طابل كونترول اسباس. دونك دابا حنا بغينا يجينيري لنا هو الطابل ديال هاد الطابل ديال بيرسون. باغ اكزومبل نفترضوا بان الطابل ديالنا ما بغيناش يسميه بيرسون، بغينا يسميه اتيديون. دونك في هاد لوكا غنعطيو اروباز طابل اي اونتر بارونتيز تما name égale سمي étudiant par exemple entre les autres entre les double quotes. دونك في هاد لو كا كنخليناه باغ ديفو كان غيمشي يسميه بيرسون، مي دابا بويسكو زدنا اروباز طابل دونك مابيناه مع الطابل اللي سميتو بيرسون. دونك غيمشي غيكري لينا الطابل غيسميه بلوتو étudiant. دونك الطابل ديالنا غيمشي غيكريه غيسميه étudiant. Ça marche. Donc d'abord pour chaque كيفما شفنا في Hibernate pour chaque classe راه ضروري خص يكون عندها ان ايدونتيفيون
دونك فهاد برايفت انت اي دي غادي نعطيوها واحد لا نوتاسيون ديال arobase id. ça marche. و حيت الاي دي ديالنا حنايا سي اوتو انكريمنت في الباز دوني، دونك غنعطيو واحد لا نوتاسيون ديال arobase generated value كونترول اسباس غتعطيها entre parenthèses stratégie égale génération type point identité. Voilà, c'est des parenthèses ديالها. Ça marche. Donc pour le nom ديالو راه غتبقى سميتو ID. Sinon كون بغيتي تبدل le nom ديالو راه غادي نعطيو arobase colon ونبدلوا ليه la même chose بالنسبه le nom et le prénom. Donc puisque كاينين هما في هاد لا كلاس اللي هي c'est une entité persistante في الباز دوني، دونك غيخلي لهم le même nom، غيخلي لهم le nom et l'âge ياك. مي كون بغينا le nom par exemple نبدلوا ليه السميه ديالو نعطيوه name، دونك حتى هو فوق منه غادي تجي غتعطي واحد لا نوتاسيون اللي هي arobase colon u كونترول اسباس سي او فوالا u، وغتعطيها حتى هي غتعطيها لا ميم شوز بحال كيما درتي لطاب نيم، عطيها ايكال شي حاجه ايكال سميه نون ولا نيم ولا اي حاجه فوالا. دونك في هذا لو كا بور لو نون في الباز دوني غادي يسميه نيم. سي بالنسبه بون للموقع ناخذين عطينا لا كلاس عطينا ليكيفالون ديالها في لا باز دوني، ما كاينلاش نسبيسيفيو لي زاتريبي وهذا. سي راه اون سبيسيفي لي زاتريبي ها هما ياك. مي بويسكو هو كيتعتبرها كوم اون اونتيتي بيرسيستون، دونك في هذا لو كا صافي هو كيز لي زاتريبي ديالك حطهم في الاخر يعني. دابا في لو كا ديالنا دابا في لو كا ديالنا حنا هو اللي غيمشي كري لنا طابل اللي يسميه بيرسون ياك. ولكن بيسكو دابا حنا عطينا هاد اروباز طابل، الطابل ديالنا يمشي نسميه اتيديون. نفترضوا كون كان عندنا الطابل ديجا كاين وسميتو بروف ياك، ولا كلاس ديالنا سميتو بيرسون، فهاد لوكا اوبليجي علينا نعطيو هاد لا نوتاسيون ديال اروباز طابل ونبريسيزي لكم كوا الطابل ديالي راه سميتو بروف. فهمتيني؟ وي. ولا ميم شوز بالنسبه لي زاتريبي حتى هما الا خليتوهم ما عندهم حتى شي حاجه، دونك فوالا كياخذوا نفس لو نون اللي عندنا ديال لي كولون، كياخذوا نفس لو نون ديال لي زاتريبي. الا كان عندهم واحد لو نون مختلف فهاد لو كار كتسبيسيفيها اترافير هاد لا نوتاسيون اللي شفنا دابا في لا لين 18 ديال ارباز كولون. وي. صافي سا مارش. دابا كونسيرنون لونتيتي ديالنا سي بون. دونك نرجع غير نكوبي لكم واحد دوك لي ديبوندونس اللي قلت لك. نعم فوالا ديال جاسبر سي باش يبدا فوالا حيت ما كيسيبورتيش لي باج جي اس بي وديال جي اس تي ال. الوغ دابا كوبي هادو صلاح الدين، هاد لي دو ديبوندونس اللي عطيتك هنا. غتدخل بون اكس ام ال غتلقى واحد ديبندنسي جلوبال ياك. ها هو ديبندنسيز منين بادي طلع شويه الفوق فوالا، واللي مسالي في بادي في لا لين 21 ومسالي في ديك لا لين 47. دونك حطهم تما اونغيستري وتسناهم يتيليشارجاو. هاد الاولى باش لو سيرفور ديالنا يبدا يسيبورتي ميم لي باج جي اس بي، والثانيه ديال جي اس تي ال. دابا اللي بقى لنا غير لي فيو ديالنا لي باج جي اس بي. دونك غادي ندخلوا دابا اس اس سي تيست بلوتو ماشي اس اس سي تيست مي الدوسي اس ار سي هذا التحتاني مين. هنا غنكريو ان دوسي اللي سميتو ويب اب. ويب اب فوالا. لا خاص دابا تكون سميتو ويب اب فوالا. سي بون. دونك دابا حنايا في لا كونفيغوراسيون ديالنا في الابليكاسيون بون بروبرتيز اشنو قلنا ليه الدوسي فين غنحطوا لي باج جي اس بي فيوز. فيوز زيدها اس تما فوالا. دونك دابا غتكري هذاك الدوسي وغتجيب دوك لي باج جي اس بي اللي كانوا عندنا جيبهم حطهم تمايا.
C'est bon? Ça marche. Donc, d'abord, run le projet. Donc, clique sur le projet. Run as comme Spring Boot. Là, Spring Boot. Voilà. شي ايرور ما كتبانش فوالا ما بان لي ما طلع والو في الكونسول ما كطلعش. واخا خليتي من البارطاج سي بون كتبان دابا شنو عطا؟ جا با فيرتو. هاد ليغور هادي كتبان وي installation. اوكي عاود حاول تلونسي عاود. دخل البون بوان اكس ام ال. طلع شويه الفوق. وي طلع الفوق صلاح الدين. هادي واقيلا وي ويت 1.8. اوكي خصو يشقلب لا 8 بوان. لا لا ماشي 8.1. نورمالمون 1.8 خاصها تكون بيسكو انت خدام بلا فيرسون 8. كوبي هذاك الميساج وقلب عليه. انت حطو ميم في لا كونفرسيون. باقي شي تريبويل نعم. باقي كيتريبويل في هنا واش واقيلا كاين شي مشكل في الكرياسيون ديال البروجي وي وغتكون هذاك باسكو في لا كرياسيون كنا خليناها لا فيرسون 11 تما كان خصنا نختاروا لا فيرسون 1.8. سي بون عاود راني دابا. لا فوالا ديجا ها هو فوالا اول حاجه كتبان لك لا كرياسيون ديال طابل ايتوديون. خليتي لي نفس لا باز دونيات اللي كانت عندنا دونك غتفيريفي دابا فقط الاكريا طابل ايتوديون. ثاني حاجه راه انت طلع لك في واحد لالين واخا خليك تقلب لا باز دوني. كيبان لك من البارطاج وي كيبان
وي افيكتيفون زاد فيها اتش دخلها غتلقى نفس داكشي اللي عطيتيه بوغ لو نو غيكون تما نايم ياك ولا اش خلاه حيت ما عطيتيه والو الاي دي سي اي دي وغتلقى الاي دي سي اوتو انكريمنت وكلشي سا مارش دونك وغترجع رجع فوالا الاكليبس غيبان لك كوم كوا هي في لا لين 3 في ليكرون داكشي اللي باين دابا في الكونسول راه قال لك توم 4 ستارتد اون بورت 8015 صافي دابا دخل اي نافيغاتور اعطيه لوكال هوست سلاش لو نون ديال البروجي ديالك تيستي النافيغاتور actualiser si ça marche donc حاول تانسيري دابا صافي ça marche خدام دونك موديفي غيمشي لك فوالا سي بون ça marche دونك كيبقى تقريبا لو ميم تريتمون اللي زدنا شفنا دابا سي كو لا كونفيغوراسيون ديال البروجي نقصات بلوس شفنا لا بارتي ديال الجي بي ار حتى لا كونفيغوراسيون ديال ايبرنيت وي باسكو كلشي ولينا كنعطيو تما في هذاك الفيشي اللي سميتو ابليكاسيون بوان بروبرتيز الوغ بوغ اوجوردي غنحبسو حد هنايا ياك تتشوفوا ليكم تعاودوا تقراو هادشي شويه تتبارطاجي معاهم ميم صلاح الدين هاد لابارتي هادي ياك غادي نبارطاجي بوغ لا سيونس الجايه نخدموا فيها لي زاسوسياسيون في الجي بي ا ميني تو 1 1 2 ميني اكسيتيرا باسكو تا هما غادي تحتاجهم ضروري في لي بروجي ونخدموا فيها سبرينغ سيكوريتي سبرينغ داتا على حساب الا عندنا الوقت غنزيدوا سبرينغ داتا ما عندناش غنحبسوا عند سبرينغ سيكوريتي ça marche Oui. C'est bon donc السيونس الجايه ان شاء الله الخميس مع السبعه ان شاء الله ميرسي بوكو يلا ميرسي ا فو بسلام عليكم شكرا عليك ميرسي بسلامه